دخلت الصفحات ديالي على مواقع التواصل الاجتماعي، تنتصدم بزاف ديال الرسائل اللي خايبين بزاف، فيهم السب. الغريب في الامر واللي تيضر في الخاطر هو اللي تيسبوك في الرسائل هما ولاد بلادك، ما خليتو البراني ما يقول. صراحة باز ليكم، ما تجيكمش الغيرة على البلاد ديالكم، على الوطن ديالكم. حنا الوالدين ديالنا كبروا فينا الروح الوطنيه، حب الملك نصره الله، الملك ديالنا اللي دار بزاف د الحوايج على وديت هاد البلاد هادي، ما نكروش الخير ديالو، الله يحفظه ويطول عمره ويعطيه صحيحته. صراحة الناس اللي تيجيو يقولوا لي بانهم تيهدوا فيا ويتلقاو لي، راه ما فايش، راه الساط راه قدامي ما دير والو، واش نتحدى اي واحد قدامي ما غادي يدير والو، اما في ميساجات ولا الرسائل راه كلنا تنعرفوا نكتبوا هادشي هذا. من الواقع شنو فيه؟ جي في الواقع قول لي هكا وقول لي على الملك وقول لي على الوطن. حنا عشنا على برا، كان حتى حد ما تنخليوه يقدر يتجرأ يهضر على البلاد ديالنا، بقى على الملك ديالنا، وصل الملك ديالنا نحرو قسما بالله. à part شوف بحال اللي والديك ما تبغيش الاب ديالك اللي حقرو ولا اللي يهضر عليه، حتى الملك ديالك كذلك، لانه هو الملك الدولة والله عطاه الملك، يعني يستاهل الملك. وعاش الملك وديما مغرب.